يا حبيبي، سلام عليك محمود يا حبيبي حبيبي. لحظة لحظة لحظة. نعم. لوين؟ رايحة اشتري اغراض من السوق. ولك يا ام عبدو يا ام عبدو، بدون شي العين محمرة على النازحين. خلص شو بدك، انا بنزل براسي بجبلك، لا تتفتلي لحالك بالبلد. الاغراض اللي رايحة اجيبهم ما بجوز انت تجيب لي اياهم. اشرح لك اكثر؟ استغفر الله استغفر الله. لا خلص خلص فهمت عليك، يا الله معك، ميسرة ان شاء الله، ميسرة ان شاء الله مع فايق. لك الله لا يعافيك. لك شو حكينا؟ شو حكينا؟ ما حكينا شيء. هادي منيح يا ابي؟ لا تعدي مثل الزلم، ضبي رجليكي. ليك احملي اكياسك وانزلي قعدي على الارض. إيه بس هيك بيوجعني ظهري. يجعك، قعدي على الكراسي من هلا ورايح ما عاد فيه. ما بستحكم اشتغل. بتتعودي، معك معك بتتعودي، دبري راسك. يا لطيف بقى، ليش كل هالشي؟ وليه؟ بعد هيك شوف. شو بدك تعمل فيهم؟ ما دخلك. جلوس النساء على الكراسي مدعاة للفتنة وتشبه بالغرب. يا ابو عبدو خير. خلاص ارجع ارجع لوين رجعت، احلو حالك. إيه بس بس عندك لا تقرب. احفظهم.